هلا أتكئ على صوتك فترفعني موجته إلى السماء، كما لم يفعل سلطان الزمن في ملكوت الطرب. يهديني صوتك إلفة الحب ألمسه، فيغريني مخمله بعري البراءة كما الوليد من نقاء الله. أتوق أن أقبل صوتك كما لم يفعل خليق، وكما لم يخدش عذرية الصوت عشاق. يخدش إقدامي صوتك وعانقه في الظل، كما لو أنني أعانق الله في ثوب الحياء. يلاعبني صوتك كما كانت لعبتي الأولى أثيرة حبي.